شهيوات ما حب برباب ضحك موال كوزينة نغمة وكلمة زينة ما حب برباب. السلام عليكم مشاهدينا مشاهدي قناة شادة تي في وبرنامج حباب رباب. عرفتي توحشناكم بزاف من الأسبوع اللي فات اليوم، واليوم عاوتاني معايا واحد الأصدقاء واحد الفنانين كنبغيهم بزاف وغزالين غزالين الضحك والغناء وكل شيء. ولكن قبل من هذا الشيء غادي نسمعوا شي حاجة من الفرقة الموسيقية الرائعة. في الجيتار طبعا معنا أستاذ قندوز، وفي العود طبعا معنا أستاذ دريس نيجرا، وطبعا معنا صابر على آلة الإيقاع. الله الله الله، دائما كتفاجئونا بالديستيل كل مره شي حاجه. نتوما واحد الثلاثي راه فيكم 100. شكرا. حنا كنحاولوا كل مره نقدموا موسيقى جديده، كنتمناو تنال الاعجاب ديالكم الجمهور الكريم. اكيد طبعا. واللي دابا عرفتي اش غنديروا؟ غادي نستقبلوا الضيوف ديالنا لكن بعد لحظات. نغمه وكلمه زينه مع حباب رباب. هاو ما جاو هيثم مفتاح شيماء عبد العزيز. هما جاوا بالسلامة. والله تاول الله يحفظك. انا لاباس فرحانة بكم بزاف كثر ما تخيلوا. والله اللي ما عرفتكش. والله والله العظيم كاع كان غزالة. كلشي مزيان. كلشي كي جيتوا في الطريق بعدا شيماء رجعت من مراكش. انا من كازا شايف بعيدة. صافي كلشي مزيان. الحمد لله كلشي بخير. الحمد لله كي غادي مع الايام. ساكت ما غاديش. الصراحه ديال الوالد صافا الحمد لله كلشي مزيان كلشي في امل. باقيين في جديده بحال غيتحولوا غدا. صافا شيماء كلشي مزيان؟ والله الحمد لله. جيتي في الطريق؟ الحمد لله
اللي عزفت انا بحال حبست على جرانا قالت لي قبيله والله كلمت لها عظمها مع الارض مسكينه عرفتي شنو قالت لي العظيم قالت لي هذيك الجرانه راه كانت مغاصمه مع راجلها دابا العام تتقرب المغرب وداك الشيء تتبان لك كاع فين ما كانت شي مراه تهز حوايجها تتقول لهم غنمشي عند امي ما تعرفوني فين مشيت حتى هي هكا غاديه بات نطاحر لقاتني حتى انا موجوده مشات شهيده تبارك الله الله يكسرها ما خليتش عرفتي شنو بهذه الفرحه وهذا داخلين هكذا باقي ما قلتش كابه هيثم مفتاح شنو هذا الشيء يلا قولي خليوني باقلي يلا قولي هيثم مفتاح فين فين هو فين هو فين مشى هذا العام ما شفناهش في رمضان ما شفناش كبروا الحبيب شفتوه ذاك العام انا نشوفوه كل عام حنا ما سخيناش بصح هو ديما الحاجه كتكون زوينه كتكون فيها الخدمه بزاف كتاخذ الوقت كثير اكيد اكيد شويه التريوت في انتظار جزء جديد ان شاء الله بصح نيت ما كتحرقوش وجهكم لا ما كنحرقوش لا لا انا عارفه عافيه مهيله بالعكس راه واخا تبانوا كل عام انا متاكده باللي الجمهور المغربي ما عمره ما غيسخى بكم والله ما كذب عليك اكيد الا كان الجديد ما عمر ما عمر ما غادي نملهم اكيد اكيد حنا حافظينهم حرف بحرف اكيد الا كان الجديد شيماء اختي الباساج ديالك في دو فويس اكيد كان اكسبسيونيل كان شي حاجه زوينه بزاف عرفتي غير غير حلات تبارك الله فما غير قالت جيتك لفاف والله ما عرفتش ليها جيتك لفافك انا كنت راسمع عليها كنت راسمع عارفه هو صراحه شوفي منين مثلا بحال الا كنت جايه عندك دابا خصني نتفرج فيك نشوف اش وقع عندك باش ملي نجي خصني نبارك ونعطيك شي حاجه فهمتي هذا الشيء اللي كاين دابا والله العظيم انت تابزع دايما لا فاش كنت غاديه لدو فويس جبدتوك السنوات الماضيه وداك الشيء وجلست نشوف مثلا هذا علاش داروا لي اربعه شنو هي الحركه اللي دار مثلا ماشي تنقل منه الحركه تنشوف شنو دار شي حاجه اللي ما كتضحك صاحبي ما راه سميت دو فويس الحركات والله ما فهمت كيفاش حتى ظهروهم زعما لا بصح بصح خصني نشوف اشنو هي الحاجه اللي تثير الانتباه ديالهم اللي يخليهم يدوروا ليا بربعه واخا كنت محتاجه مثلا كنت نتمنى غير واحد يدور اكيد غيدوروا بربعه الله يا قبل شي اربعه اخرين سيما عبد العزيز تبارك الله الله يكبر عرفتي فراسك واحد الحاجه فاش داروا ليك بربعه بورست انا وحق لا اله الا الله واحد الفرحه مزاله اشنو درت الخضر بورست انا فرحت وصافي ما تبورش عرفتي علاش حيت حطيت راسي حيت انا كنغني راسي ولكن ما تبورش فرحت وانت انت وانا انا لا على فكره راه على فكره بالمصريه ولي انت مصريه هيثم راه تنعرفو قبل لا ما تبورش الله اعلم اخويا تنعرفو قبل ما يمشي لدو فويس والله العظيم يعني عجله قديمه والله يعمرها دار ادري ويش عاد من جيت من دو فويس داكشي لقيت حتى الوالد ديالو تيبغيني تحيه ليه من هذا المنبر تحيه لعائلته كلها الله يحفظهم الله يحفظهم تيبغيوني وداكشي وبهذه المناسبه راه غادي نجي نخطب ان شاء الله الله يكثر خير ولا تسد لا خير خصنا العدو الورقه والستيلو على صافي تقدر غلط لا يا ودي الستيلو كاين العدو كاين كلشي الحمد لله حتى الشهد حتى الزين ولا طال انا معايا تبارك الله عليك وتبارك الله على هاد الانرجي اللي عندكم راه قلت لك قبيله راه قلت لك عرفتي شكون غيجي عندنا في هاد الحلقه ديال اليوم داك حنا كنتظروه بصراحه عرفتي زعما وما قالش لك كان كينتظرنا وما قالش لك ما بغيتش نقولها انا شي ما سمعنا شي حاجه صراحه اولا تحيه لهاد المسقيه الغزالين بالمراكشيه الله يبارك فيك صراحه كنت جايه وتنقول ما عرفتش شكون الموسيقيين اللي غادي يكونوا كان دارني راسي حين في المغرب عندنا موسيقيين الجرانه ولا ما الجرانه خلينا نخدموا الله يقبل المهم وفرحت بزاف ملي شفتهم والله العظيم الله يبارك ناس غزالين ومحترفين تبارك الله عليكم والله وسمعنا شي حاجه بالمصاحبه ديالهم هي مرحبا دينا شي حاجه مغربيه ياك هي نسمعوا اوا هوا نعم اوا هوا طلع دابي وطال صبري أو هوا ولو نيس نشكيلو أمري أو هوا
مشكلو امر او غوا حتى الصفر شكامن صفري وفاتني وديت عمري او هوا او هوا طلع دابي وطال صوري او هوا انا وليت مشكلو امري الاغنيه ما كنسمعوهاش بزاف. هذه الاغنيه من الحان استاذ الراشدي الله يرحمه. اكيد طبعا لحنا هذه سنين ومع الاسف انها ما خرجتش بزاف للوجود. غنتها واحد المطربه سميتها فاطمه الشرعي في الاول، ومن بعد عودتها المطربه الكبيره لطيفه رأفت، ولكن بقات الاغنيه شويه غامضه. ولكن لقيتيني بوحدي حافظها وقيله. لا مزيان مزيان صافي بليزير. انا كتعجبني بزاف هذه الاغنيه وسورتو سمعتها بصوتك. الله يطول عمرك. حاولت ندير معك شي حاجه؟ لا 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 بعدا شوفي انا معشق الصوت ديالك والله لا انت ولا الوالد ديالك لا في العزف ولا في الصوت. بارك الله عليكم. وبالنسبه لهذه الاغنيه هذه صراحه واحد المره كنت غير كندور في اليوتيوب وكذا وهي تبان ليا سمعتها وعجبتني بزاف ولقيت الناس ما كيغنيوهاش ما معروفاش بزاف. منين جيت دابا وتناقشت انا والاستاذ شويه قال لي كذا قلت له ودي هذه بغيت نغنيها ولقيته هو اللي داير فيها واحد السولو. نعم انا مسجل السولو اللي فيها مسجل انا وراشدي هو بالعود وانا بالجيتار. كيف كان مزيج ما بين الجيتار الكلاسيك والعود. تبارك الله عليك. واش اللي ترجم اليوم شفناه؟ تبارك الله عليكم. تبارك الله عليكم. تبارك الله عليكم. تبارك الله. شربيتي قهوة معايا ويلي لا الولد هاتوا اللي بقى هيثم. نعم نعم راه انا شفتك كيفاش كانت كتغني كنسمع لها مستمتع جدا وعارفه بلي عندك ميول فني. ميول فني ميول ميول عمري عمر الفني. قول لي كتبغي تغني كتبغي تعزف كتبغي تسمع شنو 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 اكثر حاجه كتستمتع بها في الموسيقى؟ تسمع تسمع اه وانت انا سمعتك في شي حاجه كاع سمعناها صراحه فاش تقول لي سمعنا شي حاجه. انا عندي واحد طلب لكم
خصنا نسمعوا الاستاذ هيثم. راه سمعتوا انا كيغني وقيلا حتى انتم سمعتوا ياك؟ كيفاش انا ميال ياك غناها غناها في الحبيب نسمعوا نسمعوا كاملين. راه حافظ الكلمات ديال الحبيب ماشي الكلمات الاصليه ديال حنا بغينا نسمعوك في داك الشيء. هذاك الشيء اللي كتغني انت ودنوبكم على راسكم. ماشي مشكل صافي مشينا سيدي. من كم سنة وأنا ميال ميال من كم سنة وأنا مشغول البال لاش كتكلم لاش كتسلمي لاش كتكلمي لاش كتسلمي مشغول البال مشغول البال راه أنا ميال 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 أنا ميال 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 أنا ميال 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 من كون اش كتسلمي اش كتكلمي اش كتكلمي مشطول البال من كم سنة وانا ميال ميال من كم سنة وانا مشغول البال اش كتكلمي اش كتسلمي لا اش كتكلمي اش كتسلمي مشغول البال مشغول شكرا. بابا تبارك الله عليك. الله يبارك فيك. عرفتي شنو هو الميكرو هنا؟ وقت ما بغيتي تغني غني. صافي. عرفتي صوتك جوست ما كاينش ديرو. تبارك الله عليك. تبارك الله عليك. تبارك الله عليك. تزعموني تزعموني. لا لا درتي واحد الحركة وزعمتي. الله يجزيكم بخير. مشغول البال. ايوا زوين ودرت. اندلسي انا. ايوا. انا بغيت نغني مع شيماء. الله الله يلا كنت غنقترح عليكم واحد شي نجيب الصخره شيماء لا كنت غنقترح عليكم واحد القطعه تغنيو لنا بجوج كان ممكن. في يوم وليلة
تقابل اترينا كنا
واحد الاحساس زوين انني كنغني معاك. لا والله العظيم انا شرفت واحد لو ميلونج زوين. انت غزاله الاحساس ديالي لا شوفي كنت دخلتي معنا فين ندخل. لا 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 راه ضبط خليتوني ندخل. انا كنحترم الناس اللي قبل مني. الله يا ودي فهمتي، لا من التجربه ديالهم ولا من بزاف د الحوايج فهمتيني، وما يمكن ليش انني نجي قدام. لا لا ما كاينش هاد الهضره. لا والله العظيم لا. انا شوف انا من لي فان ديالك والله العظيم، وزعما احساسا واخلاقا وبهجويه عفريته بهجويا تبارك الله عليك. تبارك الله عليك. انا فرحانه بوجودكم، نبقى نقولها لكم كل مره كل مره كل مره. الله يكبر بك. جاني الجوع. يا انا بغيت نقصي. فيك جويعات شويه؟ فيك جويعات؟ انا فيها الجوع ماشي جويعات. يلا نمشيو هنغري. يلا مشونا بسم الله نصوبوا الماكلات ونشوف الحداق. الله يا ودي نغمة وكلمة زينة مع حباب رابب. وطبعا معنا دائما هيثم مفتاح. الله يكثر خير. وشيماء عبد العزيز. وغنشوفوا واش كاين شي حداقه ولا والو. كاين شي حداقه بعدا ولا شنو؟ نعرف نغسل الماء. يلا نصوبوا اليوم لنام. يلا منال. منال منال. لنام. يلا. بريوات بالفرنسي. بريوات بالفرنسي. ديالك لا صافي دابا نتوما خدموا. يلا. صافي دابا وريتيني. خذي انت يا شيماء. هيا لنا. يلا. انا ناخذ ديالي. خذ ديالك ناخذ ديالي. هيثم. الفلتر ديال القهوة. كطيب شي شوية ولا والو؟ الأومليط والفريت. كيجيو بنين؟ والأومليط راه لما جاش بنين غيتحرق. ما كاين يا بنين يا محروم. لا لا فراسك الأومليط فيه وفيه، راه كاين واحد الأومليط اللي كيجي ناري شيماء عرفتك ما حدقاش بنين قلبتي ديك البريواك. وأنت راه خصك. بلاش بلاش. شوفي راه علاقة مع الطياب راه علاقة زوينة. نطيب ولا نعلم؟ هذه أصلاً ما كاينش اللحم عندنا ما نديروا بها. يا سلام. ثاني عيد. يلا انا نجيب لكم ديك كويير تزيد ديالك العواشق. العواشق المعلقات راه بيت هاك هاك المعلقات ديالك انت هاك. شكرا. وانا نجيب ديالي هذيك لاباس شي واحد الريب. فراسك عجبني الريب البلدي سختو هذيك الفوقانيه الفريره ديالو. دابا نعمر بهادي. يلا انا نقول لك يلا خذوا. نعم نعم خذوا الاماكن. شتي نديرهم هنا مقطعة هادي راه قطعتو بلاتي راه طرف الاخر راه فرماج بيس. ها دابا ناخذوا الشاكوتري شلكوتاري. هادو بدا يتقلاو لم يتقلاو. الله عيب شويه عليك. ديروا شي على ديك الحطه ديال الزيت. شوف راه ديما خاصك تجيبها من هنا لهنا باش ما تطيحش عليك. جيبيها انت. عندك خذ الشاركوتري. جبتها ليا فوق الزيت. ديرها على جوج خليها كبيره نيت تعطي شيماء. ايوا ماشي يديا سبحان الله ديال الطياب خواتات. يديك ديال الطياح. نديرو شويه الطقطق. لا اله الا الله. فوالا. اشويه ياك. دير اللي بغيتي انت انت وجودك. انت وايمانك. دابا غادي تدورو هذوك الجنيبات. خذ لا انا ندير واحد اللعيبه. انت مع درت مع الصواب ما بغاش تخوي. لا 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 يا ربي داري انت ما خصك تدخل الكوزينه نهائيا. واش الشيء الاخر ما نديروش؟ غنديرو خلي هذاك الشيء بشويه بشويه انت زربان. يلا دابا غادي تجبد هذوك الجنيبات. سقات ليا هذوك الجنيبات. دوي معاها جنيب. لا خليهم الوسط. والاخر عاوتاني. انا عاوتاني صافي. يلا ودابا لويهم من بلاتي صح خاصك تشوف الصراحة. وي يلا تسنى ولكن كونفيرميتي ليا. بلاتي دابا راه هما اصلا ملويين كدير لها هذيك هكا. لا هذا داك البيض ديال البيض كيلصقوا به. طلعت حاد عليا. لا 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 شوف هيثم غادي تجيب هذه هكذا وهذه هكذا وغتزير شويه. قولي لي مخالفين. صافي. وهي واجده.
ما واجداش باقا خصها تقلع. لا تشري صافي بحال هكا. حيد حيد شتي هادي شتي هادي شتي هادي مشاغبين المشاغبين مزيان مزيان زايره مزيان ويا المشاغبين شاغبو بالنية عفوس اجات شرقات لا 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 بلاتي لا هذه خصها تصور مزيان عافاكم ديرو دابا هي هذه ديال سيماء لا لا والله ما ديالي ديالي هذه ديالي صوبها لي راه من الورقه هذه راه من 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 دارهم خرج من معاش كيف يقولوا داك الميتة يلا ماشي مشكل الاولى ندوزها هاري نصوب من ثلاثة شحال بغيتي يا لالا عطيني عافاك نص كيلو هاري تشوف في الشاكوتري حتى انا راه بالي راسي وليت مخالفة انا داك الشاكوتري يلا انا الثالثه يلا نشوف شكون غيسبق لا والله بسرعه يلا بغينا نتقابلوا جرا قريب لك شي قريب لك داكشي الزيت راه دار عقلو برافو الاربع نزلت انا شفت واش باغي يلا سينا اش غديري غلبك غلبك خاصك تغلبي بالغنى يلا غني لينا شي حاجه او ميم طون باش داكشي يجي بنين داكشي طاغ طاغ بغيتي تزيد لافوكا زيد اللي بغيتي شوف خذ اللي بغيتي ودير اللي بغيتي هاني غلبتك يا صافي يلا يلا شيماء غني لينا شي حاجه ما ديريش هذيك لا لا هذيك هي اللي كاينه نغني لكم واحد الاغنيه ديال الكوزينه يلا قولي يلا انا ساليت ديالي بقاو هما انا قربت نسالي ديالي انا غنمشي دابا للفليفله نقول لك لا حليب لا حليب لا حليب لا حليب بصوا بالبريوات بعدا عاد الله يتسمع بالله يلا كملي كملي راه جاني الضحك يلا كملي يلا بلاتي بقسم حليب لا حليب لا حليب لا حليب لا حليب راه فاض فوتي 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 حليب قولي الرايب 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 لا الله يتسمع لا شوف هذاك حتى كيسالي هذا كيشوف السربيته ما ساليش هذه المرحله ما دزناش للقليان يلا بلاتي ديريها في فمك ما يضيعش عرفتي هيثم شنو غدير دابا شنو غادي غادي انا نقرد لك هذا صافي قردتو لي عطا الله عطاه هيثم راه وصل بالان تحت فين هو هنا لتحت شنو هي اللي قلتي دابا مشوار كنيني كنيني يلا غني لينا شي حاجه معايا خدام معايا شكرا صافي حبيت بيني وبين الناس راه ما غيطيبوش دغيا بهاد الغنى لا راه غندغي حتى باش يجي باش يجي باش يجي بنين هاد راه خصهم او هادي ساعه مباركه او هادي ساعه مباركه فاش لقينا دابا هادشي سخون نحط هادي حط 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 لا راه ماشي عليش ما عرفتي شنو ما عمرك ما تلوحها ديرها هكذا بشويه ماشي عليش تحرق على راحتي انا حنا غنشعلوها حيت باقي الزويته سخونه سي با غراف هذا هو تختار هذاك هو تختار باش غادي باش ديري بهذا الفرماج هذا طق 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 هاك خلطي مزيان مزيان نجيبو عندي جيبي عندك بسم الله الله يكمل بخير الله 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 على قرار تحية السادة الزبادي الله الله شيماء غني لينا وانت تت لا حليب لا حليب واش عندك شي بكيرة فضلية فضلية ما نويت البوطة تغدى غير بيا غير بيا الله يلعب عرفتي شنو والله حتى واعرة عجبتني والله الا زوينه بالله انا بعدا عجبتني انت غنيها مني انت صافي مزيان برافو برافو لا ما مخلطش مزيان ايوا المهم هذه المعلقه اللي مونغوليا انا سبتها في المعلقه هي راهي هذيك هذيك الاخرى انا انا لالا الله يجازيكم بعدا راه قليتو هذوك مزيان هي تم قبيله وتم قابل العباد فين هي هذيك انا نعطيك لابش فوالا انت صافي هاكا لوتر يا سيدي انا حر انا حر انا حر لله فهمني
انا شفت القرعه وعجبني. هذه راه فيها غير الفرماج، هذه ما درتي فيها حتى شي حاجه اخرى. انا ما شفتش شنو دارت. دارت خشونه بقات كدهن صحاب راسها غتاكلها. نزيدوا هذا الشاومة. يلا عندك شويه عليك. عطيني عطيني شريفه. هكا لالك هذيك هذيك اللي صوبتي راه حشومه نقليوها انتيا. شوفي كي دايره. هاجي والله ما جالي والله الا جالي. راه الورقه اللي ديالكم. ما تصاوبوا هادو كي صوبتهم. راه الورقه اللي لا هي اللي صوبات الزيت عندكم. راه كيدفع صوبت. انت دائما قلتي تردي ما تعرف ساكن هاك معاك. لا والله لا تبارك الله عليك غاده مزيان. الله يكبر فيك. لا لا غاده مزيان. لا حليب لا حليب مع الكوزينه. انا راه علاقه احترام وثقه. واش واش كطيبي عندك شي عندك شي علاقه زعما بالكوزينه؟ كنصيب ياك. ما كطيبيش كتصيبي. نطيب لك لباس مينت. لا لا بصح والله الا كندوي معاك. دابا انت الا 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 دخلتي للدار وخصك ديباني اش اول حاجه من غير البيض. قولي لي اش حاجه من غير البيض. لا نقدر ندير الطون. لا نقدر ندير الطون. البيض العيبات كفته بمطيشه سباكيتي شي لعيبه اللي خفيفه. لا شي حاجه اللي كتبغي للتيكار. الكفته راه ساهله كتطحن. طاجين توجين توجين اسيدي. فوتي الطاجين. لا لا والله ما حقراك. كفته بالدجاج. واو الله يسمح لي عليك. انا والله الا عمري ما صوبت. اش قالك؟ قلت لك الله يسمح لي عليك. الله يسمح لي كذبه. دابا دابا جبتيني هنا باش تحرجيني. لا بغينا نشوفوا. لا وانا اليوم حالفه تن. ودابا خصنا نقلبوا هادو. راه قلبناه. ايوا كنشفوا سيداتي بحال هكا. خصو نورمالمون يكون واحد القاعد تما. نورمالمون خصك تسكتي. ما درتي والو. انا نضرب مع الزيت وكتقولي انا نورمالمون. هادشي اللي كيدير لك بغي لونيماسيون انايا. هادشي اللي كاين. مساعدة الوقت. هي شاهدة. لا لا راك صوبتي مزيان تقطع. لا لا كنعرف ندير حتى العصير. او عندك شي ابتكار في العصير. او شي ديتوكس فعلا تشارك. يا سلام. كاع اللي سقادات ليه شي فاكهه ولا شي خضره كيقول نصوب ديتوكس. كيلقى النعناع كاين والحامض كاين كيقول لك ديتوكس. تبارك الله عليك هيثم. الله يبارك فيك. وحده عرفتي برونزيه ضروري ماشي كلشي عاوتاني كمال وليد. تبارك الله هي اختي. لا والله لا تبارك الله عليك والله العظيم لا فرحانه حيت شفتك الزيتات ديال الميكا. راه داك الشيء اللي بغيت نسقط. حطات. لا بغيت نسقط راه. راه باغي تسقط راه. بغيت تسقط راه حاطه لداخل. يا ولي نعمر لك انا يا ولي. بغيتك تغني انا يا راه شاده لك. لا حليب لونتخي. من غير الحليب الحليب صافي. لا لا جبنا نغنيو لك. لا لا زيرو. ولا لا ماما يلا عصينا وحنا لله تايبين. الله يرضي عليك. زين زين ما نفوتو واخا نموت بالحزين. وتكون السلسلة لينا ويكون رسمها جديد. ضربوا يا عمر السلسلة علينا. ناس كبار ونبنوا 100 ريالة باش نركب حسان. ماما هكا ماما طيل ماما هكا ماما طيل ماما هكا ماما يا مولاي ابراهيم صح من حوضه يا نقضي حوايجي بالفول الفول. والله العظيم الا هادشي غيجي بنين. عرفتي علاش؟ فيه الضحك وفيه الغنى. خراس كبر وانا بالا وهي تريا. كيما ياكل اي حاجه وكتجي بنينه. لا حول ولا قوه الا بالله. هذا راه حاتمي خليك اليوم تغني. يلا دابا ندريسيو. يلا كل واحد يدريسي لو بلا ديالو. انا بدريساج ديال الفلور بالحداد. حط لي هذيك الفليفله شوف شحال زوينه. راه زوينه. هذه بلاصتها. ايوا نريه مشات للصباح قبل ما نتنفلا. لا تبارك الله عليك هيثم. لا انا واعد داكشي ديال الدريساج غير الدريساج ما عنديش. غادي ندير دابا غادي هذيك لاصوص الحمراء اللي كيحطوا نقطه وكيديروا لها. هاي دابا نجيبها لك. ديال الساموراي. الساموراي لاصوص شيلي زامورانو. انت اللي غادي دير اللعيبه. لا هادشي انا غندير هذا هكا كويير. هيا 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 تك. لا اله الا الله محمد رسول الله. لا الكونتخيغ معلقه ماشي فوالا. ايوا ولي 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 راه درتيها على الخر. شتيها
برافو عليك. لا برافو عليك صراحه. دور برافو عليا ونص. برافو عليك القزبور. بيان سور نعطيك القزبور. المعدنوس. تبارك الله عليكم والله العظيم. الله يبارك فيك الله يحفظك. ما تخصك شي حاجه شريها. مرحبا مرحبا. تبارك الله على الفنانين ديالنا، انا ما كنتش عارفهم بحال هكذا. والله يا لا لا الله. على متى تكذبي؟ يلا مشينا ناكلوا هادشي اللي صوبنا يلا. تبارك الله عليك. فيني الافوكا. الله يعطيكم الخير علينا. نغمة وكلمة زينة مع حباب رابب. عرفتي شنو؟ يلا نتوما كلوا انا غنغني لكم شي حاجة. غني لينا. الله هادي هي المولفة تخدمي في عرساتك. تنخدم اختي. يا سلام. شنو مالك استاذ قندوز؟ ملي بغيتي تغني ندير واحد الشكيل اخر. نعم. عجبك فيها ليمون اللي غربني قالوا لي واش عجبك فيها جاوبت اللي جهلوا فني خذوا عيني شوفوا بيها عجبك فيها دامون اللي غاروا مني قالوا لي وش عجبك فيها جاوبت اللي جهلوا فاني خودوا عيني شوفوا بيها قالوا لي واش عجبك فيها
لا لا تبارك الله عليك. لا لا بلاتي ماشي تبارك الله عليك. واو صدمني. يا جماعة هاي ترى من هنا تيبدا هادشي. راه تجد من بريوات. تبارك الله عليك. بريوات ايه ما شاء الله. لا لا تبارك الله عليك. هذاك لي كور الله ما. ويلي خرجت تيكوليز انا ما سمعتش. دابا انت هو تسكن تسكن جاتو ميرا. سكن اقتصادي. لا وبقى ساكت ساكت حتى غنى دوبل سبحان الله سبحان الله ما عرفناش واش كتبدا هكا فاجئني فاجئني لا راه داك الشاركوتري ديال قبيل سبحان الله دابا انت متعدد المواهب اه واش كتعزف شي اله لا كنضرب اش كتضرب هذا المريوس لا لا كنضرب لا باتري شويه اه فين ما كنلقاها كنضرب واش كنضرب مزيان ولا ما كنضربش ولا كتعزفها كنعزفها لا لا زيد عليا ديك الاله هي ولا البيانو هاد الالات اللي كاينين بثلاثه وزيد عليهم البيانو ولا الباتري هادو كيعجبوني هادو بخمسه تبارك الله عليك حيت ما كاينينش لا لا هما كاينين ولكن كنعز عليهم نسمعهم والله وكنحترم كاع اي واحد وزيد عليهم القانون هو كنحترم الناس اللي كيعزفوا القانون عرفتي انا كيعجبوني الات النفخ كنت غندير القانون انا ورا الباك ودرت العلم دزت فيزيك شيمياء المكاتب اجينا نديرو شي دقه مراكشيه نشوفوك وعلاش قاده يا المراكشيه هي يلا مرحبا تيري لا كار ديال لوطور قلت لك صباح الخير ما رديتش عليا قلت
الخير كلي غير بليمة برد النار اللي شعل ديما أنا مسوفي كلي غير بليمة برد النار اللي شعل ديما اللي شعل ديما اللي شعل ديما ولا لا فاطمة غزالة فاطمة ولا لا فاطمة وعار ربي غير بليمة لا لا فاطمة غزالة فاطمة ولا لا فاطمة وشي بقى مراكشية نغمة وكلمة زينة مع حباب رباب ورجعنا لكم مع حبابي في برنامج حباب رباب. نورتوني بزاف وفرحتوني ودازت جلسة زوينة و غنسالي انا غنسالي لا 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 عصير صلاة قبل الفرقة الموسيقية ما عمركم حشمتوني تبارك الله عليكم نتمنى حتى حنا نكونوا عند حسن ظنكم فرحانة بكم بزاف وبإبداعكم وبوجودكم معايا وما سخيت الله يا لالا تصورين عليك شتا يلا نسمعوا شي حاجة ونخليوا المشاهدين يستمتعوا بها شكرا